اوف ترابيزيوس ماسل. ترابيزيوس ماسل انسرتد فين؟ لما اقول اشوف الاكشن بتاع ماسل ادور على الانسرشن بتاعها، لان هو ده اللي بيتحرك. طيب الانسرشن اوف ترابيزيوس قلنا ابر فايبرز راح تمسك هنا، posterior border of lateral third of clavicle، والميدل فايبرز هتبقى inserted هنا، medial border of acromion والupper lip of the crest، في حين ان اللور فايبرز هتروح عند الروت، في تيوبركل هنا هون عند الروت اوف ذا سباين. يبقى الابر فايبرز هنا، وخلي بالكم ان اللاترال ثيرد اوف كلافيكل اللي الابر فايبرز رايحه لها ماسكه كمان في الاكروميون بمفصل، يعني اللي هيحصل في الكلافيكل يحصل في الاكروميون. تمام؟ طيب الميدل فايبرز راح انسرتد في الميديال مارجن اوف اكروميون والابر ليب اوف ذا كريست، واللور فايبرز في الروت اوف ذا سباين. تعالوا نشوف الميدل واللور الاول، بعدين نختم بالابر. الميدل فايبرز جايه من الميد لاين اوف ذا بودي، من ظهري كده، من الميد لاين اللي هو السباينز اوف فيرتبري زي ما اتفقنا. هتمسك فين؟ هتمسك هنا ميديال مارجن اوف اكروميون وابر ليب اوف ذا كريست. طيب الاوريجين في الميد لاين والانسرشن لاترالي، يبقى الماسل جايه من الاوريجين للانسرشن ماشيه ازاي؟ لاترالي. عكس لاترالي ميديال، يعني الشد بتاع الميدل فايبرز يبقى ميديالي. طب لما اشد الاسكابلا ميديالي ده اسمه ايه؟ ريتراكشن. لما ارجع الاسكابلا للميد لاين، اقربها للميد لاين، واقفه الانتباه دي اسمها ريتراكشن. طيب اللور فايبرز اللي جايه من ظهري، من اللور بارت اوف ثوراسيك سباينز، لور سباينز، هتمسك هنا. طب انا جاي من تحت، من هنا، ورايح للاسكابلا هنا اهو. فالفايبرز اللي هي اللور فايبرز هتشد الروت ده لتحت، يبقى الاسكابلا تلف ازاي؟ اسكابلا تلف ابورد. ابورد روتيشن اوف ذا سكابلا بعمله امتى؟ لما احط ايدي فوق راسي. يبقى نقول الميدل واللور فايبر يا جماعه. الميدل فايبر تشد الاسكابلا ميديالي لانها جايه من الميد لاين ورايحه للانسرشن في الاكروميون وفي الابر ليب اوف ذا كريست، فتشد الاسكابلا ميديالي اسمها ريتراكشن. اللور فايبرز تشد الروت لتحت فتخلي الاسكابلا تلف. تخيلوا معايا كده، ده اللور فايبرز اوف ترابيز رايحه هنا، هتشد لتحت النقطه دي، يبقى الاسكابلا تلف. لو كانت اللور فايبرز ماسكه في كل المكان ده يبقى تنزل الاسكابلا على بعضها، لكن عشان ماسكه هنا فتخلي الاسكابلا تلف ابورد. شوفوا انا لما شغلت ايدي وشديت كده الاسكابلا لفت ايه؟ ابورد، بحيث احط ايدي فوق راسي. طيب بالنسبه للابر فايبرز بقى ليها تو اكشنز. اول اكشن ان هي مع عضله ماسكه هنا، الابر فايبرز اللي ماسكه في الكلافيكل زائد فايبرز بتاع عضله اسمها ليفيتور سكابلي، هما الاثنين يرفعوا الاسكابلا ابورد وزاويه روتيشن اسمها elevation of ايه؟ of the scapula. الابر فايبرز elevate the scapula upward، مش لوحدها، بالاشتراك مع فايبر بتاع ليفيتور سكابلي. يبقى انا الابر فايبرز ماسكه في الكلافيكل والليفيتور ماسكه في السوبيرور انجل، يرفعوا الاسكابلا وزاويه روتيشن اللي هو ده. بعد كده طيب لو اشتغلت الابر فايبرز لوحدها، مين يقول لي؟ الابر فايبرز رايحه للكلافيكل هنا، واللي يحصل في الكلافيكل يحصل في الاكروميون، تروح عامله كده. الابر فايبرز لوحدها من غير الاستعانه بالليفيتور سكابلي هتخلي سكابلا تلف لفوق برضه. يبقى الابورد روتيشن اوف ذا سكابلا حصل مرتين، مره باللور فايبرز ومره بالابر فايبرز، لان الابر فايبرز ماسكه لاترالي هنا اهو في الشولدر في اللاترال سيرد اوف كلافيكل، واللور فايبرز ماسكه في الروت، فيشدوا عكس بعض، اللور تشد ده لتحت والابر يشد ده لفوق، فالسكابلا تلف. طب الميدل فايبرز نسيتوا بتعمل ايه؟ بتعمل ريتراكشن. يبقى لو راجعنا مع بعض كده هون، الميدل فايبرز هتعمل ايه يا جماعه؟ ريتراكشن، تقرب الاسكابلا للميد لاين، دي اسمها ريتراكشن اللي هي دي. طب اللور upward rotation of the scapula، احط ايدي فوق راسي يعني abduction above 90. طب الابر بتعمل elevation للسكابلا وزاويه روتيشن لما الليفيتور سكابلي يشتغلوا مع بعض. عارفين السقاله الخشب لما يكون ليها حبلين وبيرفعوا هما الاثنين مع بعض، هتطلع السقاله من غير ما تلف. لو واحده بس اللي بتتشد حبل واحد يبقى السقاله هتميل او تلف حوالين نفسها. طيب يبقى دلوقتي انا عندي الابر فايبرز اليفيشن وايه؟ وروتيشن، ابورد روتيشن. مين التو فايبرز اللي اشتركوا مع بعض في نفس الاكشن؟ الابر واللور. بالرغم ان هو اتجاه المصل بتاعتهم مختلفه، لكن الانسرشن هو اللي عمل كده. اللور فايبرز ماسكه ميديالي والابر فايبرز ماسكه لاترالي. الابر فايبرز مش ماسكه في الاسكابلا لكن ماسكه في الكلافيكل، والكلافيكل ماسكه في الاكروميون، فالكلافيكل لما تترفع الاكروميون يترفع. يبقى الابر فايبرز واللور فايبرز بيساعدوا بعض يعملوا ابورد ايه؟ روتيشن. ده بالنسبه للاكشن اوف ترابيزيوس. اكشن اوف لاتيسمس دورساي. هل اللاتيسمس دورساي ماسل اللي هي تاني عضله في الباك
كبيره. هل هي بتشتغل على السكابلا ولا الهيومرس؟ السؤال بيقول هي انسرتد فين؟ هي انسرتد في الهيومرس. حد فاكر يقول لي هي انسرتد فين في الهيومرس؟ في الفلور بتاع جروف اسمه بايسيبيتال جروف، ده الانسرشن بتاعها. طب هي الاوريجن بتاعها جاي منين؟ من ظهري. الاوريجن احنا لسه قايلينه، تمام؟ هتروح بعد كده تعمل انسرشن ازاي؟ هتيجي من ظهري وتروح لاترالي، خلي بالكم من الكلام ماشيه ازاي المصل، لاترالي فورورد عشان تمسك في الفرونت اوف ذا هيومرس في الفلور بتاع البايسيبيتال جروف. طيب اول كلمه نحللها، المصل اتحركت من الاوريجن للانسرشن فمتجهه لاترالي، عكس لاترال ميديال، يبقى انا هشد الارم ميديالي، ده اسمه ايه ده؟ ادكشن. طيب هل الهيومرس في نفس الليفل للباك بتاعي ولا الهيومرس مور انتيريور؟ لما اقف من الجنب كده الاقي الباك لورا، يبقى الاوريجين مور بوستيريور وانا رايح للفرونت اوف ذا هيومرس في الفلور بتاع البايسيبيتال جروف. طب الفرق بينهم يبقى المصل رايحه فورورد عشان تروح للامام بتاع الهيومرس، عكس فورورد باكورد. طب اشد الهيومرس لورا، دي اسمها ايه؟ اكستنشن. يبقى العضله بتاعتي بتعمل ادكشن واكستنشن. طب هسال سؤال، يا ترى العضله اللي جايه من الميد لاين بتاعي ورايحه للفرونت اوف هيومرس هتخلي الانسرشن يبص للاوريجن؟ فاكرين لما قلت لكم الاكشن بيقرب الانسرشن ويخليه يبص للاوريجن؟ طب ازاي يخليه يقرب؟ يقول لي اللاتيسمس دورساي بتشد الهيومرس ناحيه جسمي يبقى ادكشن، وتشد الهيومرس لورا، لان المصل في اتجاهها من الاوريجن للانسرشن اتجهت كده laterally and forward. عكس laterally يبقى medially، اشد medially يبقى adduction، عكس forward يبقى backward يبقى extension. طيب خلي بقى بقيه الجمله ان الانسرشن يبص للاوريجن. تعالوا نبص كده اهو، ادي اهو الاوريجن في ظهري من ورا medially يعني، والفرونت بتاعي اللي هو البايسيبيتال جروف لما يبص medially يبقى انا عملت روتيشن في الهيومرس اسمها ايه؟ ميديا روتيشن. تعالوا نشوف على جسمي كده، اللاتيسمس دورساي هتشتغل اهي، هشغلها كده adduction extension media rotation. اوكي تاني، adduction extension media rotation، ده المين اكشن بتاع المصل. طيب المصل دي هل ليها دور في الرياضه؟ هي والسترنوكوستال هيد اوف بيكتوراليس ميجور، لما تحط دراعك لقدام كده يشدوا دراعك لورا، بعمل الحركه دي فين؟ سويمنج. ولو اتشعلقت بحبل الانسرشن بتاعي هيبقى ثابت، اللي هو الهيومرس متشعلق في الحبل، والعضله تنقبض فترفع جسمي لفوق، كلايمبنج. يبقى انا بستعملها في التسلق وبستعملها في السويمنج، يبقى هي عضله رياضيه. طيب احنا اتفقنا قبل كده ان اي عضله تمسك في الريبس ممكن تشتغل ديب انسبيريشن ما عدا واحده، هي اللاتيسمس دورساي. اللاتيسمس دورساي بتيجي من الباك وتلف على جسمي كده في طريقها للهيومرس، فلما تنقبض بتضغط على اللور فور ريبس فتطرد الهواء. امتى بنعمل ده؟ فورسد اكسبيريشن في الكف والسنيز. لو عايز تختبر العضله دي شغاله ولا مشلوله، تجيب واحد اللي انت عايز تكشف عليه وحط ايدك على تيسمس دورساي ورا ظهره كده وقول له كح. لو كح هتحس بيها بتنقبض، ما حسيتش يبقى فيها باراليس. طبعا لازم يكون في داعي ان انا بختبر ده، ان في انجري في النيرف بتاعها، الكورد اللي طلع منه البرانش بتاع تيسمس دورساي حصل فيه مشكله. يبقى دلوقتي بختبرها ازاي؟ بحط ايدي على تيسمس دورساي واقول له يكح، فاحس الكونتراكشن بتاع لاتيسمس دورساي. يبقى بتعمل ايه بقى؟ ادكشن اكستنشن ميديا روتيشن، زائد انها عضله بنستخدمها في الرياضه اللي هو سويمنج وكلايمبنج، وكمان ديب اكسبيريشن. ديب اكسبيريشن during cough and sneeze. شكرا، ونشوفكم في فيديو تاني لعضله تاني.